بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، أموركم هانيين؟ كلشي بخير، كلشي على خير. نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. إن شاء الله واحد الجولة مع الأصدقاء في هذا اليوم المشمس إن شاء الله، المشمس إن شاء الله. الإخوان، بعد ما كانت انطلاقة من مدينة الفنيدق مع تقريبا 10 نهار، كان الهاجس اللي محيرنا هو أننا خصنا نمشيو نوصلوا لأقشور. خدينا واحد التحدي أننا نوصلوا لأقشور في نفس اليوم، أننا نمشيو ونرجعو في نفس اليوم، وبحكم أن عندنا العمل في المساء، وهيداك استطعنا أننا ناخدو التحدي. على هادشي الإخوان نخليكم معنا، تفرجوا الفيديو، عيشوا الأجواء كيف ما عشناها حنايا. الفيديو كامل مغامرات، كامل تحديات، بقاو معنا. عنده الماكينة الخامسين ساعة منه، الماكينة الخامسين هذا الحل ديالها. المهم ساعة نبقاو نستناوها، فهمت؟ والو ما عملناش، باقا ب50. ساعة نستناوها، ما عندك ما تعمل. ها هو جا. حاليا الخوت كنتواجدو في غينكون المضيق، مدينة المضيق. دايرين نشوف قدامي حيت انا وقفت شوية. هادوما صاحبي شافو لك وسط الطريق، واش تدوبلو من اليمين، واش توقف تستنى فوق شي. بسم الله الرحمن الرحيم اصاحبي. تحرك لك مع السبرانتي وتحرك لك مع الطاكسيات. لا انا ما عنديش حق ندوبل من اليمين، ولكن انت شاد وسط الطريق. شنو غندير انا؟ نبقى تابعك ب20. العشوائية في كل شيء، تعريض حياتي مرة الخطر. الطريقة ديال التوقيف عشوائية. هاي تبارك الله. سعود 80 شدت سيماتي في ديك الطرقة د صافي المالك. فين كنت شديت انا 95 كنت شديت انا تما. انا كنت شابط تما 95. انا كنت ماشي ب95 تما. انا كنت ماشي ب95 مع القصر المالك. يا مزيانة مزيانة. هادي ماكينة السيكون شادت 89 الطريق مسرحة. انا هادي 110 شادتها لك 95.
ولا اش من جهه طريق اقشور؟ طريق اقشور شمن جهه غنشبرو؟ اقشور شمن جهه؟ اقشور هايدا ولا نيشان؟ نعم؟ عندي ولاتي نوقفوا بلاتي. نخدمو خي بيسي وصافي. هو هذا الحل. ثلاثة يشوفوا اقشوش من جهه، حنا بلاتي ناكدوا صح. ولا هيدا اصلا نمشيو على البحر. هيا عطينينا على البحر. لا الطريق الزرقاء لا، هي كتمشي على وادله ومن هنا هي هادي الطريق وادله. ولا وبقى ساعة ونص د الطريق اخاي. دابا نشبرو اصلا من الرجعة. الا جبرونا البوليس هنايا. بوليسي دور انا ما كاين لا بوليس لا والو، ما كاينش في الرابط. انتردي يلا شلوط انتردي شلوط. والله ما عندنا ما نديرو. شنو نطلعو حتى للرامبون د المحطة. تلفنا صاحبي. وتبعني ايش 700 درهم في انترزي اتجاه المعاكس في بعض النقط البيرمي ضربة 3 الدولة 2200 درهم تقليص عامل النظافة الشهر. المهم الحمد لله دازت على خير. الأولى وفلت، الثانية حنا نشوفو شنو هايدة. القوة المساعدة هانية الحمد لله. ساعة دير هادشي اللي عطا الله. ساعة كيوقعو بحال هاد الأخطاء هادي كل واحد مخصوص يغامر. حنا شفنا راسنا تمشي تقريبا المسافة ديال واحد 3 كيلومتر عاد تلقى الروبوان تاني. الكاميون ما عندوش حتى السينيال. فين هو السينيال ما نعرف. السينيال كاع ما خاطر. موجود نتا عيش نتا ويكبر لك الدورة في وسط الطريق. حول ولا قوة إلا بالله. الزرقاء مشينا هنا من هنا. الخرج ديالو كوينة. اخي عاودو وقيلا حصلنا الخاوة. وقيلا حصلنا اخاي. انا قصدت شارطة ليسانس. ملي كتنقص لي شارطة كيكون باقي فيها 50 كيلومتر. كتسخنا هاديك كيعيطولو البوخية حتى نوقفو نشوفو لها الحل ديالها. فهمت؟ كتمسار الرحاق هذا وصلنا الليلة. هي كتشحط اخي مقلح. عيط للجبل تلحقت والو. ولا عندك ليسانس بالزايد عاد الحاق. نقصت شرطة. شرطة النقطة الثانية نقصت. كينقصو مورا بعضهم. عندك ليسانس ديك الساعة نسفو منا وصافي. المهم يلا خدمو مشينا. شحال عملتي لها شحال؟ صوابت بانت في الكاميرا. بانت هاديك قول لي. اي انا وقفت قدامها. قول لي شحال عملتي لها نتينا؟ شحال عملتي الليسانس؟ اييه صافي ديك الساعة الا بقينا غتعتقنا.
الحمد لله الاخوان. سيماتي عنده تقريبا واحد 85 درهم في الريزيرفوار ديال الليسانس، وعنده روبيني من تحت. الا اقتضى الحال نحل الروبيني ونديبانيو من عنده الا اقتضى الحال. الموطور سخن وقف وقف. سخنت اجي وقف. صعيبة نحسو الطريق وفيراج قبيح والله مكاينش. غادي تسمى خاطر غادي خاطر. عندك لي شي بلاكة بالنسبة للفيراج هادشي
هاد الكولوميت تيلمبوط صاد الكولوميت.